علي جف الحنين البار الايتام. نعم. وحسوا بالامان بظل عباته. علي الفصل ضلوعه خيوط بالغار، العناكب جابها بدعوة صلاته. العش اعمامته بيوت المساكين، وحرز بالغار حطهم منجزاته. العش عمامته. علي الفصل ضلوعه خيوط بالغار، العناكب جابها بدعوة صلاته. العش عمامته بيوت المساكين، وحرز بالغار حطهم منجزاته. بوقت بيها القصص نشفهن الخوف، وقف حيدر مطر كلش حالاته. الله. حيد العامري طبعا. ومجفل الحيود، وابو الحسنين جرب مشتهاته. على اشتافاته حط الباب والجيش العصا على اخوانه شالاها برهاته. الله.